انا عملت شيء مجنون بشعري قبل ما اقابل ابراهيم مازا. مبدئيا يا جماعة كلنا بنعرف انه بنهاية كاس العالم وببدايه الموسم الجديد رح اعمل فيديو يوتيوب طويل مع ابراهيم مازا، بس يلي يمكن ما بتعرفوه اني رح اوزع لكم 3 تيشرتات موقعين من اللاعب. الشرط صراحة بحسه جدا بسيط، انه نوصل 300 الف متابع تقريبا. المقابلة رح تصير بعد شهر، فمعنا وقت طويل لنوصل 300 الف. يا جماعة انا حرفيا عملت كل الستايلات بشعري، بس يلي رح اعمله اليوم رح يكون عن جد مميز. ركبت بالباص وتوجهت على المحل يلي دائما بعمل عنده، بس انا عن جد كتير متحمس مشان نقابل ابراهيم، فاذا انتم متحمسين مثلي اعملوا follow مشان نوصل 300 الف. اول شيء هاد بيكون تحفيز جدا كبير الي وعلى التعب يلي عم بعمله. ثاني شيء مشان اوزع لكم الثلاث تيشرتات. اول شيء يا جماعة حطوا لي اللون مثل ما لكم شايفين، بس هذا اللون كتير بشع، نفس لون شعر لامين يامال تقريبا. المهم غسلوا لي الشعر، واذا بتحسوه رح يطلع حلو اكتبوا لي بالكومنتات. طيب يا جماعة فالنتيجه طلعت عنا يعني صراحة مثل ما بدي. أنا صراحة عجبتني واللون كان عن جد مثل ما بدي. إذا عجبتكم اكتبوا لي بالكومنتات، واكتبوا لي هل متحمسين للفيديو؟